اليوم حنبارطاجي معاكم كيفاش جات نهاري بالجمعة. نهار الجمعة الحال ما كانش كاع شباب، كان الحال مكتئب. شوفوا بالكم كي شفت الحال، شو هكا الحال ماشي تاع خرجة كامل. ندار نقول لكم الحال اليوم تاع خرجة وحنا قاعدين في دار تاع حوايج وكلش، mais الجمعة هذه الحال كان مغيم. غسلت الحوايج ونشرتهم وخايفة تصب عليهم الشتا. المهم راح نطيب اليوم، راهم جايين الضياف، ماني راهي مريضة جايين يطلعوا عليها. قولوا لي واش طيبت؟ درت المعمول تاع ام وليد، حاجة سهلة ويخرج كمية كبيرة وجو بدينا نحبو. المهم درتو، هاي ال résultat قدامكم كيفاش جا. موراها رحت طيبت الموسكوتشو. موسكوتشو هو اسهل حاجة، زوج حبات بيض وانتي فريتيها. les recettes ومن بعد نبارطاجيهم معاكم في فيديو واحد اخر وندير لكم كاع les étapes باش تشوفوا كيفاش درتو. المهم هنا شاركت معكم غير مقتطفات.